طريقة فتح تهكيرة ال Play 4 المهكر. بالبداية شغلة يده، لازم تدخل على user 1، ما يصير على غير user، ويده واحدة تكنك بالبداية فقط. بعد ما تفتح التهكيرة تقدر تربط اي يدة تعجبك. هسه تدخل على WW المتصفح، تنتظر يحمل. هسه هنا يقول لك دخل الفلاش، هنا ندخل الفلاش بالجهاز، ننتظر. هنا راح يطلع اشعار يقول لك لا يدعم الفلاش، طلع الاشعار لحد ما يختفي الاشعار. يلا ندوس X، اختفى الاشعار، على موافق ندوس X، يقول لك هنا okay تمام، تضغط X، تنتظر راح تطلع لك هنا علامة صفراء، ها هي فتحت التهكيرة، تخرج وتدخل على الالعاب.